السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. ما زلنا مستمرين في مفارش السرير، والنهاردة معانا وحدة سهلة جدا وبسيطة لعمل مفرش سرير 3D مميز جدا وفي نفس الوقت سهل وجميل. هنستخدم مع بعض مجموعة من الألوان، هتستخدمي بقى المجموعة اللي انت حباها من الألوان، وبرضك بنستخدم غرزة العمود بلفة وغرزة الحشو، يعني من أبسط الغرز الموجودة عندنا في الكروشيه. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، هو مائل للسميك شوية لكن مش سميك، مع إبرة رقم 4 ملم. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نعمل عقدة بداية. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط بتاعي بالشكل ده حلقة على الهواء. هدخل داخل الخيط بتاعي، هلف الخيط وهخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي اكون 4 سلاسل، وهم دول بيكونوا بداية السطر الاول معايا، عشان ابتدي اكون الوحدة بتاعتي زي ما احنا شايفين. وحدتنا طبعا هي بدايتها من هنا، الجزء اللي فوق هو النهاية بتاعتها. عشان نبتدي نكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4. طيب أنا كونت مع بعض كده، كونا كام سلسلة؟ 4 سلاسل. 3 سلاسل منهم الأولانيين دول 1 2 3 هسيبهم وهعتبرهم عمود بلفة موجود معايا، وهو يكون أول عمود بلفة موجود معايا في الراوند ده. وهروح في السلسلة رقم 4 اشتغل غرزة عمود بلفة. طيب بنشتغل غرزة العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة وجاي من اسم العمود نفسه بقى معايا حلقتين، الحلقة الاساسية واللفة اللي لفيناها. هدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب من السلسلة زي ما احنا شايفين، الف الخيط واسحب واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. طيب كده اشتغلنا اول راوند عندنا واول سطر، وهو بيكون مكون من 2 عمود بلفة. هرجع ارتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم اول عمود بلفة معايا، وبلف شغل الناحية التانية. انا هنا ما عنديش سلاسل، لكن عندي فراغ صغير زي ما احنا شايفين تحت حرف الفي للغرزة الاولى. طب احنا اشتغلنا 3 سلاسل فوق الغرزة الاولى، هشتغل كمان عمود بلفة فوق نفس الغرزة هو بحيث ان انا بعمل تزايد فوق اول غرزة واخر غرزة. يبقى في نفس الفراغ بدخل واشغل عمود بلفة. طيب عندنا دلوقتي الفراغ رقم 2 فوق السلسلة رقم 3، دي 1 2 رقم 3 اهي. هلف الخيط، هدخل في الفراغ بتاعي تحت حرف الفي، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من الحلقتين المتبقيين عندي، وتاني في نفس الفراغ بشغل كمان عمود بلفة في نفس الفراغ. يبقى انا اشتغلت 2 في اول عمود و2 في اخر عمود، بكده بكون عملت تزايد. وطبعا هيبتدي الشكل المثلث او اللي هو طبعا الهرمي بتاعنا يبتدي يبان معانا. تاني بكرر، احنا بنشتغل 10 سطور عشان نوصل للمكان دوت لنص الهرم بتاعي، والباقي بعد كده بعمل تناقص تاني لغايه ما بوصل لغرزتين زي ما ابتدينا بغرزتين بالظبط. تاني برجع اكرر، ومسافتي الارتفاع لل10 سطور هم نفس الخطوات ما بغيرهاش. برتفع 3 سلاسل 1 2 3، الف شغل الناحيه التانية، وفوق اول فراغ بدخل تاني اشغل عمود بلفه كمان. طيب اشتغلنا فوق اول عمود مرتين، وعندي 3 سلسلة ارتفاع هنا، هو اخر عمود يعتبر عندي هشتغل فوقيه مرتين. طب انا عندي هنا عمودين في المنتصف، اللي في المنتصف دايما بشتغل فوقيه عمود بلفة واحد. يبقى كده 1، وهنا كمان عمود واحد. اخر فراغ عندي هيكون 3 سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 اهي. بشغل فوقيها 2 عمود بلفة 1 2، وبفضل بقى اكرر. بصوا هتبصوا تلاقوا كل مرة بيزيد معانا عدد الاعمدة، يعني تحت كانوا 2 فوق بقوا 4، هنا هتلاقي 2 4 6. فكل مرة بنزود على العدد الموجود عندي 2 عمود بلفة زي ما احنا شايفين، لغاية طبعا ما بوصل للسطر رقم 10. هرتفع 1 2 3 وبلف شغل الناحية التانية، بدخل فوق اول فراغ تاني اشتغل عمود بلفة كمان، لان بعتبر ال3 سلاسل اول عمود بلفة عندي، يعني انا كده بعمل تزايد فوق اول عمود واخر عمود. هلاقي عندي بعد العمود الاول اشتغلت فوقيه مرتين، هلاقي عندي هنا 1 2 عمود فوق العمود رقم 3 رقم 4، واخر عمود عندي هنا، يعني انا اشتغلت 4 فوقيهم 4 زيهم، والاولاني 2 والاخير 2.
كده 1 2. طيب احنا كده اشتغلنا مع بعض 1 2 3 4. هكمل كمان بقى لغاية ما اوصل للسطر رقم 10 بنفس الطريقة، ما فيهاش اي صعوبة. برتفع 3 سلاسل، بشتغل في نفس الفراغ الاول كمان عمود بلفة، وفوق الاعمدة اللي بعديهم كلها بشتغل فوق كل عمود عمود، ما عدا الاخير بشتغل فوقيه 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. والفراغ بتاعي الاخير بيكون السلسلة رقم 3 من السلاسل الارتفاع اللي كانت تحت. هكمل بقى لغايه ما بوصل للسطر رقم 10 بنفس الطريقه وهرجع له. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين. اشتغلت نص الوحده وهنبتدي نعمل مع بعض تناقص. بس حبيت اشرح معاكم طريقه تشبيك الوحدات او طريقه ترتيب الوحدات. احنا لما بنيجي نشبك الوحده بيكون زي ما احنا شايفين. بصوا، لو هنحط الوحدات جنب بعضها بالشكل ده، طبعا دي لسه هنعمل فيها تناقص من فوق، تكون بنفس الشكل ده. طيب احنا لما بنيجي نشبك بقى بيتفضل عندنا الاماكن اللي هي، طبعا لو انت المفرش بتاعك قدامك اهو وشبكتي الوحدات بالطريقه دي، هنلاقي المفرش بتاعنا المفروض ان احنا بنشبك هنا. لو ده نهايه المفرش، يعني انا عايزه اعمل الجزئيه دي كده، مش عايزه اكملها، فاذا هوصل لغايه السطر رقم 10 وابتدي اركب المثلث بتاعي هنا واشبكه في المكان المفرغ عندي ده عشان اقفل المثلث بتاعي. طيب الحواف بتاعه المفرش، احنا لما بنيجي نعمل الشكل ده بنعمله بشكل ان احنا بنعمل نص المثلث دوت. طيب نص المثلث ده كأني جايه بالخط كده بالطول، باجي الخط اللي هنا ده اللي في النص ده، الجنب اللي على اليسار او اللي على اليمين ايا كان بقى انت هتحدديه ازاي، الجنب اللي على اليسار دوت انا ما بعملش فيه تزايد، يعني باجي عند اخر غرزه وبشتغل غرزه واحده بس. طيب الجنب اللي على اليمين هو اللي بعمل فيه تزايد، فاول غرزه دايما بشتغل غرزتين، وبشتغل بقى بنفس الطريقه لغايه بردك ما بوصل للسطر رقم 10 وابتدي اشبك الوحده بتاعتي في المكان ده. بس نخلص الوحده دي وبعد كده هعلمكم. طبعا احنا عارفين الوحده اللي في النص دي هي الجزء اللي احنا عملناه ده يا بنات. يعني بصوا، انا لو جيت قلبت دي كده هتقفلي خلاص المكان ده خلاص، وهنا هيكون متساوي زي ما احنا شايفين. وطبعا هنا هيكون في وحده تانية اخت دي بالظبط، ومن فوق هيكون نفس النظام، وحده زي دي صغيره كده. فاحنا كده عرفنا الوحده الكبيره، الوحده اللي هي المثلث طبعا اللي هو بيكون في الحواف بتاعه المفرش، وهشرح معاكم كمان الوحده اللي بتكون الجانبيه اللي بتكون في نهايه المفرش اللي على الجنب اليمين ده او اليسار. طيب دلوقتي عايزين نبتدي نعمل تناقص في الوحده بتاعتنا عشان ناخد الشكل الهرمي لفوق. هرتفع سلسله واحده بس وهلف شغل الناحيه التانية. فوق اول فراغ هشغل غرزه حشو، بدخل بلف الخيط وبخرج، معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. بعد غرزه الحشو برتفع سلسله. اذا انا كده ارتفعت في المكان ده كاني اشتغلت سلسلتين. بس طبعا انا حبيت نشغلها بغرزه الحشو لان بتديني شكل جميل جدا زي ما احنا شايفين. طريقه الغرزه بتاعتنا لما بنعمل بغرزه الحشو طريقه التناقص بتكون حلوه جدا جدا ومتساويه وما فيهاش اي فراغات ولا اي شكل مش لطيف. طيب عملنا ارتفعنا سلسله واشتغلنا في اول فراغ حشو وارتفعنا بعديه سلسله كمان، هلف الخيط بقى واروح لتاني فراغ واشتغل غرزه عمود بلف، واللي بعده عمود، لغايه طبعا ما بوصل لاخر عمودين بعمل فيهم تناقص وباخدهم مع بعض في حلقه واحده بس من فوق زي ما احنا شايفين. بصوا الغرزتين الاولانيين هتبص تلاقوهم جم الاتنين بسحبه كده نفس الشكل. المكان ده اللي احنا طبعا كنا عاملين من تحت فيه تزايد، هتلاقوا بردك التناقص جاي بنفس الشكل هو غرزة عمود فوق كل غرزة عمود بتقابلني لغاية طبعا ما بوصل لآخر غرزتين اللي هم دول التالت سلسلة ارتفاع والغرزة اللي قبلها. هكمل عمود على كل عمود وهرجع. رجعت لكم تاني وفي آخر غرزتين موجودين عندي في السطر اهو. بلف الخيط بدخل الغرزة اللي قبل الأخيرة، ألف الخيط وأخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من حلقتين وأخلي الحلقة الأخيرة على الإبرة. هلف الخيط تاني وهدخل بقى في السلسلة رقم 3 1 2 3، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. اتبقت التالتة معايا هخليها معايا على الابرة زي ما احنا شايفين. التلات حلقات هلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة، 1 2 3 بالشكل دوت. اخدنا الغرزتين مع بعض في غرزة واحدة. هرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية، وفوق اول غرزة بدخل واشغل غرزة حشو سنجل كروشيه 1 سنجل كروشيه، بعديها سلسلة، بعد السلسلة هلف الخيط واروح لغرزة رقم 2 واشغل عمود بلفة، وبفضل بقى اكرر نفس التكرار بتاعي دوت ان انا بشغل عمود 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 لغاية اخر فراغين عندي يا بنات. اخر فراغين عندي هيكونوا فين اهم. بصوا طبعا المكان ده مكان السلسلة ماليش علاقة بيه، دي اخر غرزة عندي اهي، الغرزة دي والغرزة دي.
باخد الغرزتين مع بعض زي ما احنا شفنا بالظبط. هكمل لغايه اخر السطر وارجع لكم تاني. طبعا فوق كل غرزه غرزه عمود بلفه واحد، 1 دبل كروشيه. كده احنا في اخر عمودين فاضلين زي ما احنا شايفين، دي كده واحد وده كده واحد. هنا دول لا، ده الاختصار مش مكان الاعمده خالص. ناخد بالنا من الموضوع ده بنات. اخر حرف في عندنا هو اللي بنشتغل فيه، يعني حرف الفي ده اهو. لفيت الخيط ودخلت، لفيت الخيط وخرجت، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اخلي التالتة، هلف الخيط وبدخل. بصوا بقى ده اخر حرف في موجود عندي، بعد منه السلسله دي مش اللي بشتغل فيه. الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي التالتة، الف الخيط واخرج من الثلاث حلقات مره واحده، وارتفع سلسله والف شغلي الناحيه التانية. وبفضل اكرر دوت لغايه ما بيفضل معايا في النهايه 2 غرزه بس زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بس الاتنين غرزة دول بيكونوا عبارة عن ايه يا بنات؟ بيكونوا عبارة عن حشو سلسلة عمود بلفة، 2 عمود بلفة مع بعض. هكمل بقى بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين وارجع لكم. وطبعا لما ارجع لكم هنبتدي نشرح الجزئية الوحدة. طبعا نقول مش نص الوحدة، ربع الوحدة، اللي هي طبعا بيكون الشكل ده كده. احنا لما هنيجي طبعا هتيجي تشبكي، بس نرفع بس الخيط شوية بالشكل ده. المكان ده طبعا عشان يكون جاي متساوي بالخط كده، مش هتشبكي فيه واحدة كاملة ولا نص واحدة، لا انت هتشبكي فيه ربع الوحدة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هي دي بقى الجزئية اللي احنا فاضل ان احنا نشرحها قبل ما نشرح طريقة التشبيك. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني واحنا كده في اخر راوند. حبيت نشتغلوا مع بعض عشان ما تتلخبطوش فيه. بعد ما خلصت السطر اللي فات دوت هرتفع سلسلة وهلف شغلي الناحية التانية. هدخل فوق اول فراغ هشغل غرزة حشو وسلسلة والف الخيط على الابره واروح للغرزه رقم 2 واشغل عمود بلفه. هبص الاقي اتبقى لي ايه يا بنات؟ اتبقى لي الغرزه دي والغرزه دي زي ما قلنا مع بعض. الحشو والسلسله انا مبشتغلش فيه. هلف الخيط وهدخل فوق اول غرزه، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي التالتة على الابره. هلف الخيط وادخل فوق اخر غرزه، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي التالتة على الابره. هلف الخيط بقى واخرج من الثلاث حلقات بالشكل ده. بكون خلصت السطر رقم الاخير طبعا بتاعي زي ما احنا شايفين، واصبح معايا غرزتين بس زي ما احنا شايفين. طيب ده بالنسبه للوحده بتاعتي دي، وبقفلها كده بسلسله وبشد الخيط وبقص الخيط بتاعي. بالنسبه طبعا للوحدات اللي هي ايه الكبيره زي ما احنا شايفين. طيب احنا اتفقنا مع بعض لو في الاماكن اللي زي دي كده بجيب الوحده بتاعتي بشتغل لغايه السطر ايه رقم 10 بس، وابتدي اشبك نص الوحده في المكان اللي هو بيكون طبعا ما بين الوحدتين اللي هو الجزء اللي في تحت ده. طيب عرفنا كده النص وعرفنا الوحدة كاملة. عايزين نعرف كمان ازاي نقدر نشتغل اللي هي الاجزاء بقى اللي بتكون جاية في الحواف بتاعة المفرش او البطانية بتاعتي. هجيب الخيط بتاعي، هلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده، هدخل داخل الحلقة، هلف الخيط وهخرج. طرف الخيط هشده، هقفل عقدة البداية. كالمعتاد برتفع بردك 4 سلاسل، 1 2 3 4. هسيب 3 منهم، 1 2 3، وهلف الخيط على الابره واروح لرقم 4 في الحلقه الخلفيه. الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. كده انا عندي عمودين، عمود منهم هشتغل فوقيه تزايد والعمود التاني مش هشتغل فوقيه تزايد. طيب خلينا في الجنب ده ما نشتغلش تزايد. هرتفع بقى 1 2 3 سلسله وهلف شغلي الناحيه التانية. فوق الفراغ ده مش هشتغل تاني، هروح بقى لتالت سلسله 1 2 3 واشتغل فوقيها 2 عمود بلفه، يبقى الجنب التاني هو اللي هشتغل عليه تزايد. هدخل في تالت سلسله ارتفاع واشتغل 2 عمود بلفه. اول عمود اللي تحت ده اشتغلت فوقيه 3 سلاسل بس يا بنات. 1 عمود فوق السلسله رقم 3 وتاني في نفس الفراغ 2 عمود. انا عندي كده سطر رقم 2 اصبح فيه 3 بس. طيب احنا هنا في الجنب ده، اذا انا لما هاجي هعمل تزايد هفضل دايما في الجنب اللي فيه تزايد. يعني هرتفع 1 2 3 وهلف شغلي في المكان اللي فيه تزايد هعمل تزايد، يعني هدخل تاني في نفس الفراغ واشغل غرزة عمود بلف. طيب هيقابلني بعديه عمود بشغل فوقيه عمود عادي، هيقابلني بعد كده العمود الاخير اللي في المكان اللي مفيهوش تزايد بشغل فوقيه عمود عادي في ثالث سلسله ارتفاع. يبقى احنا شايفين الشكل بتاعنا جاي بتزايد من الناحيه دي ومن الناحيه دي جاي خط واحد زي ما هو. طيب انا هنا فين؟ انا في المكان اللي مفيهوش تزايد، يعني هشتغل فوق الغرزه الاخيره دي غرزه واحده وهما الثلاث سلاسل 1 2 3. لف شغلك الناحيه التانية،
هنا مش هنشتغل تاني، هنروح بقى لهنا ونشتغل عمود بلفة واحدة، لان ده مش هشتغل فيه خلاص، هروح للي بعدها واشتغل عمود. يبقى احنا عرفنا في المكان اللي فيه تزايد برتفع واعمل تزايد، في المكان اللي ما فيهوش تزايد ما برتفع 3 سلاسل بس وما بشتغلش في نفس المكان تزايد تاني. كده عمود، اخر ثالث سلسلة ارتفاع بشتغل فيها بقى هي التزايد، يعني بشتغل فيها مرتين او فيها مرتين. كده 1 تاني في نفس الفراغ 2 لغاية طبعا بقى ما بوصل للمكان اللي انا عايزاه، بيكون هما ال10 سطور دول بردك، يعني عندي 1 2 3 4. هكمل بقى كمان 6 سطور لغاية ما بكمل ال10 وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص تكون خلصت الوحدة بتاعتي زي ما احنا شايفين. هي كده نص الوحدة زي ما احنا شايفين، في جنب ما فيهوش تزايد والجنب التاني هو اللي فيه تزايد. الوحدة بتاعتي دي على فكرة تنفع يعني هنا فوق او تحت. بصوا لو تحت اهي نشبكها بالشكل ده كده بقى، بتخلي لي الجانب بتاع المفرش بتاعي متساوي، خط مستقيم. طيب انا لو عايزه اشبكها في الجزء اللي فوق بردك اهي، هي يعني انا بصوا الوحده دي تقدر تشبكيها من فوق من تحت، هي اتجاه واحد يعني او اتجاهين، تقدري تشبكيها في المكان هو زي ما احنا شايفين. واحنا اتفقنا مع بعض ده كده، دي كده ربع الوحده يا بنات، نص الوحده اهو. لو احنا تنينا الوحده بتاعتنا لغايه السطر رقم 10 بس، هنبص نلاقي ايه، بتكون مكمل الوحدة بتاعتي. يعني بصوا لو جبنا بقى دي هنا، معلش انا عمالة اعمل تنقلات بس انا عايزة اديكم شكل الوحدة. جزء يكون كده الجانب بتاع الوحدة كده كامل. بصوا انا عندي كده يعتبر جانب المفرش دوت، الزاوية دي كده من هنا لهنا خلاص يعتبر كده خلاص شكله ايه، متساوي، مفيش مثلث طالع ومثلث نازل وبالشكل ده. يبقى احنا عرفنا كده هنعمل القطعة كاملة ازاي، نص القطعة ازاي، ربع القطعة ازاي، عشان نقدر نخلي البطانية بتاعتنا مستقيمة ومتساوية زي ما احنا شايفين. سهل جدا وبسيط. طيب لما بنيجي نشبك يا بنات، بنشبك فين؟ بجيب القطعة دي بالشكل ده جنب القطعة دي. طبعا اللون اللي هتشبكي بيه هيكون لون واحد، التغيير بس بيكون داخل الوحدات اللي داخل المفرش. هنجيب لون بس التشبيك يكون لون مختلف عنهم، وهمسك لما هاجي هشبك من وش المفرش، مش هشبك من الخلف. لو هتستخدمي غرزة المنزلقة او هتستخدمي الخيط والابرة، على فكرة بالخيط والابرة بيكون شكله حلو جدا مميز واحلى كمان من طريقة التشبيك اللي احنا هنعملها. عايزة اوريكم بس لو بالخيط والابرة، بس هي الابرة ثواني. بنجيب الخيط والابرة وباجي هنا في المكان ده، بدخل في الاتجاه ده هنا وبدخل هنا كمان، بصوا بالشكل ده، واروح مخيط. طبعا مش لاضمه الخيط عشان انا مش عايزه اشبك بالخيط والابره، واخيط وارجع تاني ادخل في الاتجاه ده وارجع اخد الاتجاه ده واخيط. بس لما هخيط بالخيط والابره هخيط من ظهر الشغل يا بنات، عشان يكون وش الشغل بتاعي ما فيهوش اي لون خياطه باين خالص. لكن طبعا لو هتشبكوا بالطريقه اللي هنشبك بيها النهارده، هجيب بقى الوحدات بتاعتي قصاد بعض كده بالشكل ده. همسك هنا الجزء العلوي للجزئية دي اهي، الجزء البارز ده، هقفل عقدة بداية وهسحبها من المكان ده وهرتفع سلسلة. طيب هجيب بقى الجزء التاني اللي انا هشبك فيه، وهو طبعا بيكون الجزئية الاولانية دي، والف الخيط واخرج منها بالشكل ده. معايا كده حلقتين على الابرة صح يا بنات؟ هلف الخيط واخرج ايه من الحلقتين دول. ده المكان بس اللي انا شبكت فيه، لكن انا بقى لسه هشتغل. ده كده العمود ده بجيبه على العمود ده وابتدي هدخل هنا مرة، الف الخيط واخرج واخلي الحلقة معايا على الابرة، ارجع ادخل الناحية التانية مرة، هلف الخيط واخرج واخلي الحلقة معايا على الابرة. كده بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات. تاني هدخل هنا مرة، الف الخيط واخرج واخلي الحلقة على الابرة، ادخل في الجهة التانية مرة والف الخيط واخرج واخلي الحلقة على الابرة. يكون معايا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. ودايما تكوني في نفس المكان اللي انت ايه بتشتغلي فيه. هدخل الف الخيط واخرج، ادخل في الاتجاه التاني، الف الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم بالشكل ده. ارجع ادخل هنا الف الخيط واخرج،
ادخل في الاتجاه التاني الف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما ال3 زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. لو احنا لاحظنا هنبص نلاقي نفسينا كأننا بنشغل غرزة حشو هنا وغرزة حشو هنا. بفضل بقى اشبك بالطريقة دي لغاية طبعا ما برتفع المكان بتاعي كله زي ما احنا شايفينه، وبخلاف كمان ان بيديني شكل بارز جميل جدا جدا سهل ومميز. كفاية بقى نعمل مفارش تقليدية وافكار تقليدية. اعتقد الجديد والحديث حلو جدا مميز جدا، ابسط واسهل منه مفيش. اتمنى ان الفكره بتاعتي النهارده والمفرش او البطانيه بتاعتي النهارده تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.